مصر ونجم نادي الاهلي والزمالك، لانه لعب طبعا فتره في النادي الاهلي وبعدين انتقل نادي الزمالك وكسر الدنيا في نادي الزمالك واهداف غير طبيعيه ما شاء الله. مبروك يا كابتن جمال. الله يبارك فيك يا كريم. سلم عليكم وبسلم على كابتن وليد وكابتن علاء. مبروك يا كابتن. الله يبارك فيك والحمد لله رب. مبروك. يعني احساسك ايه النهارده بفوز الزمالك بالدوري؟ واكيد ليك ذكريات النهارده بتفتكرها مع فوز الزمالك بالدوري. بص يا كريم، يعني هتكلم كده بصراحه. يعني احنا خدنا الكاس السنه اللي فاتت، السنه اللي قبل اللي فاتت، الكاس السنه اللي فاتت، خدنا الدوري السنه دي. يعني ماشيين الحمد لله، البطولات بدات تخش نادي الزمالك واحده واحده. ايوه. اللي اتعمل في اول الموسم من 18 لاعب او 17 لاعب يجوا نادي الزمالك، ومجهود قوي مجلس اداره وماديات ومجلس اداره مشي في طريقين، طريق النادي الاجتماعي وطريق الرياضه والكوره وكده، والاثنين الحمد لله نجحوا في ان اكبر بطوله في مصر خد الزمالك. فدي طبعا حاجه كويسه جدا. بس انا لو صاحبي بكره هقول ان يعني زي ما كان بيقولوا علينا زمان مدربين الزمالك بيضيعوا البطولات من الزمالك، برضه مدربين الاهلي النهارده ضيعوا البطوله من النادي الاهلي. ومحمد يوسف اثبت ان هو بيحب نفسه اكتر من النادي الاهلي بكتير قوي. فدي طبعا حاجه لازم كل الناس تعرفها. اما اتهمنا طارق يحيى كان مفيش حد بيحب حد اكتر من نفسه. أيوة. فعشان كده كان وشغله واكل عيشه وضميره والكلام ده. طبعا عليك. طبعا برافو عليك. فانا بحيي محمد يوسف وفرقته النهارده، وبقول اديك شايفين هم محمد يوسف حتى لو خسر ايه اللي هيحصل عادي جدا. أيوة. انما مفيش حد بيحب حد اكتر من نفسه، وبيشتغل عشان سعره يعلى والناس تتكلم عليه. هو اللي بيستفاد من المباراه. فعشان كده احنا ظلمنا طارق يحيى. انما الف مبروك للزمالك، الف مبروك لجمهوره اللي بقاله 10 مواسم. هي الحمد لله الموسم ال 11 خدنا بطوله وخدنا اقوى بطوله. اكيد. انتوا كنتوا بتتكلموا دلوقتي على الجمهور. اتمنى اتحاد الكوره يفتح للجماهير، والجماهير تبقى اعضاء النادي على الاقل، علشان الاحتفال بالدوري يبقى على الاقل في وسط جماهير وفي وسط انا مش عايز اتكلم معاك كتير النهارده. انت هتكون ضيفنا يوم الخميس ان شاء الله مع اللعيبه واحتفال قناه النهار رياضه بنادي الزمالك بطلا للدوري. بشكرك كابتن جمال، وكنت منور في اغنيه تالتة يمين.